نتمنى انكم ديروها لوليداتكم والعائلة ديالكم، من جهة صحية ومن جهة بنينه. كانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى انها تكون نالت اعجابكم وتجربوها. واذا اكو حابين ندير لكم وصفات اخرى سواء في الطبخ او في الحلويات، ما عليكم غير تخلوا لي طلباتكم في التعليقات وتقولوا لي منين راكم تتابعوا فيا، وانا باذن الله في اقرب فرصة راح نلبي لكم طلباتكم وندير لكم الوصفات اللي راكو حابينها. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر بحول الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.